المكونات: كيلو ونص لحمة غنم، الكيلو من الفخذ ونص من الكستليتة، 300 جرام بصل، 300 جرام بندورة، 100 جرام حار، وملح حسب الرغبة. هلا خلينا نروح على طريقة التحضير. هلا منقص اللحمة يكونوا وسط مش كبار، لأنه إذا كانوا كبار بيحترقوا ما بيستووا، إذا كانوا صغار بيحترقوا مش هتستطعموا. هلا قصوهم مثل ما بدي قصهم. تحضير اللحمة: هي كلازم مش حيلا لحمة تجيبوها، بدها هي لحمة خروف. وكان لازم هي تكون التلتان من الفخذ وتلت من الكستلاتة. هلا خلينا نرجع على التقطيع. هو لازم ما تقطعوا اللحمة لا تكون كبير، لأنه إذا كنت كبير بتحترق ومش هتستوي، وإذا كنت صغير هتحترق. أحلى شي هي تكون وسط هيك. هلا بعد ما خلصنا تقطيع اللحمة بنروح على الشاك، ولازم أهم شي نخلط بين اللحمة واللية حيطلعوا مسقسقين وكتير طيبين. وهلا بعد ما نخلص شكل اللحمة والخضرة بدي لكم شغلة كتير مهمة عند الشاوي. هلا بعد ما خلصنا شكل اللحمة وكل شي هلا بنروح على الشاوي. لما حطينا اللحمة والبندور والبصل والحار عم ينشبوا، هلا بعد ما يستووا ويخلصوا ساعتها بنحط لهم ملح. خلصنا شويين وكل شي، قلت له انا بدي لكم شغلة على المنقل، هي اللي بيطيب المشاوي، هي انه رغيف خبز يندهن بحار يكون انه مدهون منيح، ويرجع نروح ينحط فوق الفحم مثل ما بدكن، فيكن تحطوا شوي ام اكتر، بس هو احلى شي بن يتأمر وهيك شي انه وسط يكون. هو من اطيب المقبلات مع اللحمة المشوية هي التبولة، بيرجع عنا البندورة المشوية والبصل المشوي والحار. وانا والله مش عم بمزح معكم، بدي كتير انه تكونوا معنا تدوقوها. هلا كل شكون